في 11 من مارس لعام 2018 غصت قاعة الشعب الكبرى في العاصمة بكين بنحو 3000 مندوب جاءوا للمشاركة في الجلسة الافتتاحية للمؤتمر الوطني 11 لنواب الشعب الصيني. لم تكن هذه الجلسة اعتيادية كسابقاتها، إذ حملت في طياتها مقترحا تاريخيا من اللجنة المركزية للحزب الشيوعي لتعديل الدستور. كان البند الأبرز في هذا التعديل هو إلغاء المادة 79 التي تقصر ولاية رئيس الجمهورية على فترتين متتاليتين فقط. حظي القرار بموافقة شبه إجماعية ليفتح الباب على مصراعيه أمام الرئيس الحالي ليحكم الصين لأجل غير مسمى، مكرسا نفسه كأقوى زعيم للبلاد منذ عهد ماو تسي تونغ. هذا الرجل هو شي جينغ بينغ. قبل أن نبدأ نود لفت انتباهكم إلى الضغط على زر اللايك، وشكرا لكم. ولد الزعيم الصيني شي جينغ بينغ في 15 من يونيو عام 1953 في بكين، ووفقا للثقافة الصينية فإن شي هو اسم العائلة، بينما جينغ بينغ هو اسمه الشخصي. تنحدر عائلته من جذور شيوعية راسخة، فوالده شي تشونغ سون انخرط في الحركة الشيوعية منذ عام 1926 وخاض غمار الحرب الأهلية المريرة ضد القوميين الكومنتانغ، وظل وفيا للحزب طوال الثلاثينيات رغم الرقابة الأيديولوجية الصارمة. وعندما غزت اليابان الصين عام 1937 وضع الشيوعيون والقوميون خلافاتهم جانبا لمواجهة المحتل، وكان والد شي في طليعة المقاتلين. أما والدته تشي شين الزوجة الثانية لوالده فتنتمي أيضا لعائلة ذات ميول شيوعية، وكان جينغ بينغ الابن الثاني بين 4 أشقاء. عاش شي طفولة مضطربة بسبب تجدد الحرب الأهلية فور انتهاء الحرب العالمية الثانية عام 1945، ورغم ضعف الشيوعيين بداية إلا أنهم خرجوا أقوى، مستغلين الفساد المستشري في صفوف القوميين، مما دفع الرئيس الأمريكي هاري ترومان لتقليص دعمه لهم، بينما أغدق الاتحاد السوفيتي المساعدات على الشيوعيين. وفي عام 1949 هزم القوميون وفروا إلى جزيرة تايوان، بينما أعلن الشيوعيون بقيادة ماو تسي تونغ تأسيس جمهورية الصين الشعبية. لم يكن ماو بقوة ستالين المطلقة بداية، لكنه اتبع سياسات راديكالية لتغيير المجتمع الصيني. وفي عام 1958 أطلق مشروع القفزة الكبرى للأمام، كما طرحنا في فيديو سابق على القناة. هذه القفزة كانت لتحويل الصين إلى قوة تضاهي بريطانيا خلال 5 سنوات، لكن سوء الإدارة الكارثية للمشروع تسبب في مجاعة مروعة حصدت أرواح ما بين 30 إلى 60 مليون إنسان. وسط هذه الأجواء الملبدة بالمجاعة والثورة، كان شي جينغ بينغ يخطو خطواته الأولى في الحياة. عاشت عائلة شي جينغ بينغ بمنأى نسبيا عن ويلات المجاعة الكبرى في البداية، إذ كوفئ والده بمنصب نائب رئيس اللجنة الدائمة للمؤتمر الوطني لنواب الشعب في أواخر الخمسينيات، مما حمى الأسرة من الفقر المدقع. لكن هذا الاستقرار انهار تماما في منتصف الستينيات، عندما وقع الوالد ضحية لعمليات التطهير التي شنها ماو تسي تونغ. كان البحث عن أكباش فداء لفشل القفزة الكبرى مستمرا، وجاءت الذريعة لتنحية الوالد بسبب دوره في نشر سيرة ذاتية لليو جي دان، وهو شهيد شيوعي توفي عام 1936، وكان ماو يسعى لمحو إرثه. بلمحة بصر جرد الوالد من مناصبه وحول إلى عامل مصنع بسيط. تلقى جينغ بينغ تعليما أساسيا ركز على الفكر الشيوعي والتاريخ الموجه، وأجبرت العائلة إلى الانتقال إلى مقاطعة هينان الداخلية ليعمل الوالد في مصنع للجرارات، مما شكل سقوطا مدويا لمكانة العائلة مع دخول شي مرحلة المراهقة. ولم تكن الأيام القادمة أفضل، ففي عام 1966 ولإحكام قبضته على السلطة أطلق ماو الثورة الثقافية، زاعما وجود مؤامرة رأسمالية برجوازية للإطاحة بالثورة. شحذت حماسة طلاب المدارس الذين عرفوا بالحرس الأحمر لتنكيل بأساتذتهم،
وتوقف تعليم شي الثانوي تماماً. تم استهداف عائلته مجدداً، حيث اعتقل والده وسجن، وأجبر أفراد الأسرة على التبرؤ منه بتهمة مناهضة الثورة. لاحقاً انخرط شي في حركة النزول إلى الريف التي ابتكرها ماو لتفريغ المدن من عصابات الطلاب المترددة التي أشعلها بنفسه. بين عامي 1966 و 1968 أرسل شي إلى قرية ليانغ جياهي النائية في مقاطعة شانسي. كانت هذه التجربة القاسية حجر الزاوية في صياغة شخصيته وفهمه لواقع الفلاحين. ورغم الصعاب حاول شي الهروب إلى بكين مراراً، لكن السلطات كانت تعيده في كل مرة. بحلول أوائل السبعينيات بدأت حدة الثورة الثقافية تخف تدريجياً، ورغم استمرار سجن والده بدأ شي مسيرته السياسية كمسؤول إقليمي يشرف على برامج الإصلاح الريفي. رفضت طلباته لشغل مناصب رسمية مراراً، لكن في عام 1974 نال أخيراً منصب رئيس الحزب المحلي في ليانغ جياهي، وهي منطقة ريفية متخلفة جداً أشبه بقرية معزولة. هناك طور شي اهتماماً بالأسمدة الحديثة لتحسين الإنتاج الزراعي، الاهتمام الذي قاده لاحقاً لدراسة الهندسة الكيميائية في جامعة تسينغهوا العريقة، والتخرج منها عام 1979. في 9 سبتمبر عام 1976 توفي الزعيم ماو تسي تونغ بعد 4 عقود من الحكم، وكان لرحيله أثر فوري تمثل في رد الاعتبار لآلاف الضحايا، ومن بينهم والد شي الذي عاد للحياة العامة وعين حاكماً لمقاطعة غوانغدونغ في عام 1979، حيث بدأ يروج لفكرة المناطق الاقتصادية الخاصة. في هذه الأثناء كان شي ينهي دراسته الجامعية التي فتحت له آفاقاً واسعة للترقي السياسي في مرحلة شهدت تحولاً أيديولوجياً واقتصادياً جذرياً في البلاد. بعد صراع سلمي على السلطة في أواخر الخمسينيات، تولى دينغ شياوبينغ قيادة الصين عام 1978. لم يكن دينغ مقيداً بالقيود الأيديولوجية الجامدة لأسلافه، إذ راقب نمواً اقتصادياً هائلاً لدول مثل كوريا الجنوبية واليابان وسنغافورة، وقرر فتح الاقتصاد الصيني وتوجيهه نحو السوق الحرة مع الإبقاء على النظام السياسي الاستبدادي الشمولي للحزب الشيوعي. كانت هذه بداية يقظة المارد الصيني ليتحول من عقود من التخلف والأزمات إلى عملاق اقتصادي وسياسي عالمي. تزامنت بداية مسيرة شي المهنية مع هذه الثورة الاقتصادية عام 1979، وبفضل رد الاعتبار لوالده عين سريعاً في المكاتب العسكرية ببكين، ثم نقل عام 1982 إلى مقاطعة خبي ليعمل نائباً لسكرتير الحزب هناك، وهو منصب رفيع لشاب لم يتجاوز 30. أثبت شي جدارته في خبي عبر الإشراف على مشاريع بنية تحتية متنوعة شملت التطوير الحضري وتأسيس صناعة سينمائية محلية، مما لفت أنظار القادة ببكين ليرتقي عام 1985 إلى منصب نائب عمدة مدينة شيامان في مقاطعة فوجيان. أمضى شي 15 عاماً في فوجيان مديراً للتنمية الاقتصادية ومؤصلاً لنظريات النمو. نشر أبحاثاً وكتباً حول سبل انتشال الصين من الفقر، داعياً إلى تركيز النمو حول المدن الكبرى لتكون قاطرات تقود المقاطعات. شهدت تلك الفترة بناء المطارات والطرق السريعة والمشاريع السكنية الضخمة. وفي عام 1987 تزوج من المغنية الشهيرة بينغ لي يوان التي تصغره ب10 سنوات، وأنجب ابنتهم الوحيدة شي مينغزي عام 1992. ويوصف شي بأنه رجل غامض بارد المشاعر يستحيل معرفة ما يدور في ذهنه، لكنه يتمتع باستقرار سياسي وشخصي كبير جعله لغزاً حقيقياً
للغرب. انطلقت مسيرة شي المهنية بالتزامن مع المعجزة الاقتصادية الصينية، إذ دخلت البلاد فترة توسع غير مسبوقة بمعدلات نمو تتراوح بين 8% و11% في الثمانينيات. تحولت الصين في البداية إلى مصنع العالم للمنسوجات والأدوات المنزلية البسيطة، لكن بحلول التسعينيات انتقلت الحكومة الصينية إلى خطط أكثر طموحاً شملت صناعة السيارات والمكونات التكنولوجية الدقيقة للشركات الأمريكية مستغلة رخص العمالة. أدى هذا الطفرة إلى أضخم هجرة جماعية في التاريخ الحديث من الريف إلى المدن، حيث تحولت قرى متواضعة إلى حواضر مليونية في غضون سنوات قليلة، كمدينة ليني الشرقية التي قفز سكانها من 20,000 في الخمسينيات إلى أكثر من 11 مليون اليوم. وفي ظرف ربع قرن تخطت الصين اقتصادات كبرى كألمانيا واليابان لتصبح ثاني أكبر اقتصاد في العالم خلف الولايات المتحدة. أثبت شي كفاءة استثنائية في إدارة هذا التحول الاقتصادي داخل فوجيان، ونال في عام 1999 منصب حاكم المقاطعة. تلا ذلك تعيينه حاكماً لانتخابات مقاطعة جيجيانغ الساحلية التي تعد مركزاً للتجارة العالمية، واختبر في الوقت نفسه عضواً في اللجنة المركزية ال16 للحزب الشيوعي، وهي الهيئة المكونة من 7 أعضاء وتدير شؤون البلاد الفكرية والسياسية. أصبح شي في قلب السلطة، وانتخب بعد عام نائباً لرئيس الجمهورية، ليبقى طوال نصف عقد خلال الأزمة العالمية المالية لعام 2008 الرجل الثاني في الصين. بحلول أواخر 2012 بات واضحاً أن شي يجري إعداده لخلافة الرئيس هو جين تاو، وانتخب أميناً عاماً للحزب الشيوعي ورئيساً للجنة العسكرية المركزية، وتأكدت قيادته المطلقة عندما انتخب رئيساً للبلاد في مارس 2013 بإجماع 2952 صوتاً مقابل لا شيء. عكس هذا التصويت مدى التخطيط الدقيق لصعوده ليصبح أقوى زعيم صيني منذ عهد ماو. خلافاً لأسلافه الذين التزموا بفترتين رئاسيتين، استمر شي في الحكم 12 عاماً متواصلة حتى عام 2025، وهو حالياً في ولايته الثالثة بعد إلغاء القيود على المدد الرئاسية عام 2022، مما جعله الحاكم الأوحد للصين دون أي منافس يجرؤ على تحديه. ركز شي على معالجة التفاوت الطبقي في الثروة الذي أفرزته طفرة التسعينيات، وأطلق برنامج الرخاء المشترك لإعادة توزيع الثروات وتطوير المجتمعات الريفية، مستلهما ذلك من سنوات شبابه في الريف. قاد شي أضخم حركة بناء سكني للمدنيين في التاريخ عبر الشركات الحكومية، ورغم نجاح الطفرة العمرانية إلا أن التوسع المفرط أوقع تكتلات البناء في أزمات مالية ساحقة، مما حول بعض المدن المخططة إلى مدن شبح خالية من السكان. طور شي نموذجاً اقتصادياً تجاوز رؤية دينغ شياوبينغ، فلم تعد الصين تكتفي بملصقات صنع في الصين على السلع الرخيصة، بل ضخت الحكومة تريليونات الدولارات كوكالة استثمار عملاقة لدعم الشركات التكنولوجيا الفائقة والسيارات الكهربائية والطاقة الشمسية والذكاء الاصطناعي والتجارة الإلكترونية. ورغم فشل العديد من هذه الشركات الناشئة وخسارتها للملايين، إلا أن الشركات الناجحة تحولت إلى غيلان تلتهم الاقتصاد العالمي مثل تيك توك ونموذج الذكاء الاصطناعي ديب سيك ويونيتري روبوتكس، إلى جانب دعم الشركات القائمة مثل علي بابا وتنسنت وهواوي وشركة BYD التي غدت منافساً شرساً لشركة تسلا الأمريكية. أثارت هذه النجاحات اتهامات غربية للصين بسرقة الملكية الفكرية والتجسس الصناعي والهندسة العكسية للمنتجات الغربية لإنتاج بدائل أرخص تضرب المنافسين.
كما تستخدم الحكومة ملكيتها للشركات لفرض رقابة صارمة وجمع البيانات، حتى أن شركات غربية عملاقة مثل أبل وفولكسفاجن باتت تدافع عن المصالح الصينية في أمريكا وأوروبا لحماية استثماراتها هناك. ولأن الصين تحتاج لأسواق تصرف بضائعها، أطلق شي عام 2013 مبادرة الحزام والطريق، مستثمراً أكثر من $1 تريليون لإقراض الدول لبناء الموانئ والطرق والجسور عبر أوراسيا وإفريقيا وأوروبا لربط الممرات البحرية والبرية، حتى أنه حاول شراء ميدان بيرايس في الأثينا إبان أزمة اليونان المالية. وعززت هذه المبادرة القوة الناعمة للصين، فبعد أن كانت أمريكا هي المانف الأكبر في إفريقيا، أصبحت الصين اللاعب المهيمن، وضخت $10 مليار في إثيوبيا للتحكم بالبحر الأحمر، ووسعت معاهد كونفوشيوس لنشر الثقافة الصينية، وأنشأت مركز الاتصال الدولي لإدارة الدعاية الخارجية في عام 2018. داخلياً، شن شي حملة شعواء لمكافحة الفساد استهدفت النمور والذباب، أي كبار المسؤولين وصغارهم، وشملت محاكمة 120 مسؤولاً رفيعاً ومعاقبة 2,000,000 موظف باستخدام منظومة مراقبة تكنولوجية فائقة. واستغلت الحملة أحياناً لقص أجنحة الأثرياء المتربدين مثل الملياردير جاك ما مؤسس علي بابا، الذي اختفى عن الأنظار عام 2020 وجمد الاكتتاب العام لشركته وعزل سياسياً. صاغ الزعيم الصيني عقيدته الخاصة المعروفة باسم فكر شي جين بينغ حول الاشتراكية ذات الخصائص الصينية لعصر جديد، مستلهمة من الماركسية اللينينية وفكر ماو. يرى شي أن تحقيق أهداف الصين يتطلب كفاح أجيال متعاقبة، وبناء على دراسته لأسباب سقوط الاتحاد السوفيتي، يرى شي أن انهيار موسكو نتج عن ترهل القيادة المركزية وتفشي الفساد الإقليمي وفقدان السيطرة على الجيش. لذا يصر شي على إحكام السيطرة المركزية المطلقة للحزب على المجتمع والجيش معاً. شهد عهد شي انتهاكات جسيمة لحقوق الإنسان أثارت انتقادات دولية واسعة، أبرزها قضية الأقليات المسلمة من الويغور في إقليم شينجيانغ. بعد اضطرابات أوروموتشي عام 2009، حول شي الإقليم إلى سجن تكنولوجي مفتوح تعمه كاميرات المراقبة، ودمر نحو 16,000 مسجد، واحتجز الملايين في مخيمات إعادة التأهيل، ومارس سياسات التعقيم القسري لخفض معدلات المواليد، وهي ممارسات ترقى إلى الإبادة الجماعية بموجب القانون الدولي. وفي هونغ كونغ سحق شي صيغة بلد واحد ونظامان التي كانت تضمن استقلالية الجزيرة حتى عام 2047، حيث فرض قانون تسليم المجرمين عام 2019 يليه قانون الأمن الوطني عام 2020 لقمع حرية التعبير وتفكيك المعارضة، وعين المتشددات جون لي رئيساً تنفيذياً للإشراف التام على تصفية حكم الذاتي للمدينة. تدار الصين اليوم كدولة بوليسية ذات رقابة خانقة على الإنترنت، تحجب كل ما يخص أحداث تيانانمين أو تبت، وتحتل المرتبة الثانية عالمياً في أعداد السجناء والأولى في أحكام الإعدام، رغم تراجع الأعداد السنوية من 10,000 في العقد الماضي إلى نحو 2,000 إلى 3,000 إعدام سنوياً تحت حكم شي. في السياسة الخارجية يتبنى شي نهجاً هجومياً، إذ يحاول السيطرة على بحر الصين الجنوبي، الممر الملاحي الحيوي للعالم، عبر بناء جزر اصطناعية في جزر باراسيل وتسيير دوريات عسكرية لتضييق الخناق على فيتنام والفلبين. أما تايوان فتمثل القضية الأكثر حساسية، حيث توعد شي في خطاب نهاية عام 2024 بإعادة توحيد تايوان حتمياً، وأمر بمناورات عسكرية غير مسبوقة حول الجزيرة. ورغم ذلك يستبعد إقدامه على غزو عسكري مدمر قد يجر عقوبات دولية تشبه ما واجهته روسيا في أوكرانيا، بل يفضل الضغط الاقتصادي واختراق السياسة التايوانية من الداخل.
واجه شي أزمة وجودية مطلع عام 2020 مع تفشي جائحة كوفيد-19 التي انطلقت من مدينة ووهان، ورغم نجاح النظام السلطوي في فرض الإغلاقات بداية، إلا أن تمسكه بسياسة صفر كوفيد الصارمة حتى عام 2023 أثار احتجاجات داخلية نادرة وهز صورته جزئيا، ويترافق ذلك مع حرب اقتصادية باردة مستعرة مع الولايات المتحدة واجهها شي بفرض عقوبات مضادة، مؤكدا أن الصين لن تخضع للترهيب الأمريكي. بلغ شي عامه 72 في يونيو 2025 وهو يتمتع بصحة جيدة، ولا توجد مؤشرات على تخليه عن السلطة، بل يتوقع أن يخدم ولاءة رابعة ودخول الثمانينيات مستقبلا، مستثنى من قانون التقاعد عند سن 68 المعمول به مع بقية القادة، غير أن إرثه يواجه تحديات داخلية كبرى، فسياسة الطفل الواحد التي طبقت لربع قرن خلفت مجتمعا مسنا وهرميا لافتا، فضلا عن تباطؤ النمو الاقتصادي وانتهاء عصر المعجزات المالية. إن كيفية تعامل شي مع هذه الأزمات المتراكمة في العقد القادم هي ما سيحدد مكانته النهائية في التاريخ الإنساني.